ان العلبه دي فيها جهاز يخليني اتحكم في ارادتك وفي دراعك غصب عنك وبارادتي انا. ايه ده؟ انت مصدق اللي انا بقوله لك ان انا هتحكم في ايديك؟ دي حاجه تقدر تصدقها؟ اكيد لا. لا لو انا كلامي طلع غلط اديكم $100. $100 لو كلامي غلط قدام الناس كلها. بس انت مسؤول. انا مسؤول كامل المسؤوليه يا جماعه. هل فعلا اللي في العلبه دي يقدر يخليني اتحكم في اراده حد؟ ويا ترى انا اقصد ايه هنا بكلمه اراده؟ لكن لو جيت عملت كده بدات. ويا ترى ايه العضو المسؤول عن الاراده وازاي اقدر اتحكم فيه لدرجه ان انا اخليك تعمل سبسكرايب بس المره دي بكامل ارادتي انا. بالمناسبه لو انت مش عامل سبسكرايب اعمل سبسكرايب عشان ما اجيلكش اتحكم في ارادتك واخليك تعمل سبسكرايب. ايه سبسكرايب بس خليك تدوس سبسكرايب. خلينا ندوس اشتراك. احنا نزلنا نعمل التجربه دي مع ناس غريبه في الشارع مش عشان بس انتوا تصدقوا ان احنا ممكن فعلا نتحكم في اراده حد، لكن ان احنا نفهم ازاي الجهاز العصبي شغال. وخلينا نتعرف بالاب الروحي والاساس للجهاز العصبي اللي موجود في جسمنا وهو المخ. نعرف المخ اللي بناكله. انا بعشقه بتاع الشرقاوي. المخ في حد ذاته رغم ان هو صغير نسبيا في جسمنا لان هو عضو معقد جدا بيتكون من اجزاء كتير، في اكتر من 80 مليار خليه عصبيه. الجسم المعقد ده مش بس مسؤول عن افكارك والذكريات بتاعتك، ده كمان مسؤول عن احاسيسك وكمان اي حركه بتعملها في جسمك. مش بس كده، ده مسؤول كمان عن الجهاز الهضمي والتنفسي وتدفق الدم في جسمنا كله، الحاجه اللي بتعملها بمزاجك او اللي بتحصل من غير ما تكون حاسس اصلا. هنا تقول انا عارف في جهاز عصبي ارادي وفي لا ارادي، الارادي اللي انا بتحكم فيه واللا ارادي اللي انا ما بقدرش اتحكم فيه. لو حبينا نلخص الموضوع في كلمتين ونقفل الحلقه واقول لك هي اشاره عصبيه تتنقل من دماغك للجزء اللي في الجسم اللي احنا عايزين نفعل فيه فانكشن معينه او وظيفه معينه. يعني مثلا انا دلوقتي لو جيت قلت لك امسك المايك ده، حصل ايه عشان تمسك المايك؟ مسكت المايك عادي. مسكت المايك عادي ولا في عمليه معينه حصلت في جسمك؟ رد فعل. رد فعل، صح كده؟ برين ادى اشاره للمصل ان هي تتحرك وتمسك صح؟ المايك. وانت قاعد بتتفرج كده عايزك تحط ايدك الشمال على ايدك اليمين وتدي امر لايدك اليمين ان هي تمسك اي حاجه. مثلا انا مسكت كده ورحت اخدت العصايه، هكلمكم عنها في حلقه بعدين. انا ليه طلبت منك انك تحط ايدك؟ عشان عايزك تحس بانقباض العضله، لان دي المرحله الاخيره للاشاره العصبيه اللي بتطلع من مخك وخصوصا من منطقه اسمها الموتور كورتكس عشان تنتقل عن طريق السباينال كورد او الحبل الشوكي بتاعنا عشان تتنقل بعديها للعصب الحركي السفلي وبعد كده تيجي لدراعنا فتدي امر للعضله بتاعتنا ان هي تنقبض فبتتحرك. طب فين الدليل ان ده اشاره عصبيه؟ انت عندك هنا عضله، اعمل ايدك كده، العضله ذات نفسها بتنكمش وبتنبسط، فهي الاشاره دي بتخلي العضله دي اللي تتحرك. بص عايزك تلاحظ ايه اللي بيحصل لما باجي احرك ايدي في الجهاز. بيطلع اشاره. طلع اشاره. حرك ايدي اللي يحصل. حرك ايدي اللي يحصل. يبقى انا بديها كهرباء منين؟ حرك ده. ايوه بحرك دراعي ليه؟ عشان دماغي ادت اشاره كهربائيه للعضله بتاعتي. كده اول دليل عندي اشاره كهربائيه. الجهاز اللي معانا النهارده يمكن يبان معقد ومكلكع ومليان اسلاك وتوصيلات كتير الا انه في غايه البساطه. مش انا وانت اتفقنا ان احنا في دماغنا بيدي اشاره كهربائيه؟ فالجزء الاول من الجهاز اللي عندي وظيفته ان انا اوصل بيه العضلات اللي انا بديها الاشارات. فاول ما ابتدي ان انا ادي اشاره لايدي ان هي تنقبض بيسجل عندي فورا في الجهاز الاولاني ان انا عندي اشاره كهربائيه، وببتدي اعمل وصله تانية من نفس الجهاز لكن المره دي بدخلها على جهاز تاني وظيفته ان هو يضخم لي الاشاره الكهربائيه دي لاشاره اكبر بكتير عشان في الاخر اقدر اوصلها بايد حد تاني واتحكم في ارادته ودراعه واخليه يعمل اللي انا عاوزه. هل بقى ممكن اقدر انسخ اللي في دماغي ده والاشاره اللي انا بعتها من دماغي لعضلاتي من هنا واحقنها هنا؟ ممكن تيجي نجرب. جاهز تجربه زي كده؟ شمر دراعك اليمين. اوعى تكهربني بس. مش تتكهرب قوي يعني. لا مش هتكهرب قوي. هم 200 فولت. هنعمل ايه بقى عشان ناخد عندك اشاره كهربائيه؟ الباتشات دي وظيفتها ان انا اوصل اشاره كهربائيه لدراعك. انا جيت بحرك ايدي في حاجه حصلت؟ حاسس بكهرباء؟ لا. انت حاسس باي حاجه؟ لا. حاسس بحاجه؟ اول ما تبتدي تحس انا هبتدي اكبر الاشاره واول ما تبتدي تحس بحاجه قول لي. حاسس بحاجه؟ في سبورت. في حاجه جنب بعيد كده. زود سيكا بس انا خايف عليك من الكهرباء. حسيت شويه. حس بدات صح؟ بدات. ازود كمان؟ ماشي كده. لا كده في. ايوه ثانيه واحده. لا حاسس باشاره كهربائيه. جيت عملت كده. ايه ده؟ ركز هنا. ماشي. بص له شوف اللي هيحصل. انت بتحرك صباعك ولا انا؟ لا انت. عشان كده لو ما امشي. يا جماعه لو انتوا مش مصدقين انا هخبي عيني اهو عشان نكون احنا متفقين مع بعض. هحرك ايدي هو مش شايفني.
بص يا جماعه اهو. مين اللي بيحرك ايدك؟ مش انا اللي بتحرك. بص دي هيحصل ايه لو انا مسكت بايدي اليمين قفلت ايدي؟ ثانيه واحده، لو عايز تعرف اجابه السؤال ده وكمان تتوقع ازاي خلينا الناس يعملوا سبسكرايب غصب عنهم، فانت لازم تفهم يعني ايه اشاره عصبيه في اقل من دقيقه. ده ابسط مثال ممكن نشرح فيه ازاي الاشاره الكهربائيه بتتنقل عن طريق الخليه العصبيه. ببساطه شديده جدا كل خليه عصبيه عندها دراع طويل احنا مسمينه الاكزن. الاكزن ده ببساطه هو الوصله اللي هتنقل الاشاره بتاعتنا من الخليه العصبيه للمصل او العضله اللي انا عايز اتحكم فيها. واحنا لسه متفقين ان الاشاره العصبيه بتاعتنا هي اشاره كهربائيه وكيميائيه. اشمعنى قلنا اشاره كهربائيه وكيميائيه؟ لان ببساطه علشان اعمل السبايك بتاعتي او الاشاره الكهربائيه اللي هتطلع من الخليه لازم يكون عندي فرق جهد. الفرق الجهد اللي عندي هو فرق جهد كيميائي ما بين ايونات البوتاسيوم وايونات الصوديوم حوالين الغشاء العصبي. وطالما عندي ايونات وفرق جهد يبقى عندي اشاره كهربائيه تقدر تسافر عن طريق الاكزون لحد ما توصل للنيرف اللي مسؤول عن تحريك العضله. معاكم الواد بتاع شرع العلوم، مهندس قبل الظهر ودكتوراه في الخلايا العصبيه بعد الظهر. مش هيحصل حاجه، مش هيحصل حاجه ليه؟ عشان الكهرباء ما عدتش على الايد. دي هتتحرك معايا؟ لا عشان الاشاره العصبيه ماشيه في الايد الثانيه. اهي ما عدتش على ايدك، الاشاره جايه لايدي اليمين، لكن لو جيت عملت كده لان اشارتي هنا مش هنا، لكن لو جيت عملت كده تمام. انت بقى مش عامل سبسكرايب، ممكن تفتح الموبايل اهو 3 2 1 ايزي سبسكرايب. انت لسه مش عامل ساين ان اصلا، بس خليك تدوس سبسكرايب. شوف هتدوس اشتراك ولا لا. خلينا ندوس اشتراك. احنا لما قررنا نعمل التجربه دي في الشارع على الناس مش عشان نروح نتحكم فعلا في دراعاتهم ويخلوهم نعمل سبسكرايب ونضحك كلنا زي ما ضحكنا دلوقتي، لكن بصراحه الهدف كان بالنسبه لنا حاجه تانية خالص. اول هدف واللي احنا كنا اصلا حابين ان احنا نعرفكم عليه هو الجهاز العصبي وازاي بيشتغل بكل بساطه لدرجه ان اي حد بيتفرج علينا دلوقتي يقدر يفهمه بكل سهوله. لان الامراض الخاصه بالجهاز العصبي للاسف من الامراض الصعبه جدا وصعب تتعالج. هتقولي يعني انت بالفيديو بتاعك ده هنقدر نعالج الناس اللي عندهم امراض في الجهاز العصبي؟ مش ده القصد. القصد هنا لما واحد يتفرج على الفيديو ده ويكون لسه ما حددش مسير حياته ويشوف قد ايه الجهاز العصبي وحاجه صغيره منه قد ايه ان هي مبهره، ممكن يحب العلوم ويحب الجزء ده من العلوم وهو النيورو ساينس، يتخصص فيها ويبقى شاطر جدا، ويبقى عندنا دكاتره كتير في المجال ده تقدر تساهم بشكل اكتر في المجتمع. لان الجزء ده من العلوم وهو النيورو ساينس مش منتشر زي بقيه العلوم زي الفيزياء والكيمياء والحاجات التانية دي كلها. واعتقد الاهم من ده كله هو كم الابهار والاعجاز اللي موجود في خليه عصبيه واحده. وانا لسه قايل لكم في اول الحلقه ان دماغنا فيه 80 مليار خليه عصبيه. تخيل 80 مليار خليه عصبيه، كل خليه بيطلع منها البلس او السبايك بتاعه الاشاره الكهربائيه عن طريق فرق جهد ما بين ايونات الصوديوم والبوتاسيوم عشان تتنقل عن طريق اكزن. الاكزن بتاع الخلايا العصبيه يا جماعه في بعض الاحيان ممكن يكون طوله اطول من نص جسمك ورفعه اقل من الشعرايه بكتير، اللي لا قدر الله حصل فيه اي مشكله او قطع علاجه بيبقى صعب جدا لانه في الاخر متصل بخليه عصبيه. ده غير لحظه الادراك اللي هتجيلك وتتاكد فعلا ان جزء صغير من جسمك وهو مخك هو اللي متحكم فيك على الاخر. الاهم انك تكون استمتعت وتعلمت معلومه علميه جديده وعرفت ان مفيش امتع من العلوم في شارع العلوم.